وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد بطشا فنقبوا في البلاد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد بطشا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن الأولين والآخرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذرني ومن خلقت وحيدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذرني